السلام عليكم خاوتي، اليوم عندنا سايل رايح نعتلكم كيفاه نبدلو ال frein à main تاعها، surtout كي يعود الكابل الطويل اللي يتقطع ما يكونش صغير. فيها الطويل وفيها القصير. هذايا الطويل اللي تشوفوا فيها وكيفاه يجي. هذه الجهة ركب هنا وين ال poignée تاع ال frein à main هنا، ودي بان نحلوها تاع ال poignée تاع ال frein à main. عندها تشوفوا فيها وديس هنا لتحت، ها هو انا يحرك فيه l'écrou هذا ديس يحكم، او عنده شغل filetage تاعو هذا هنا. ومن بعد نلقاو زوز 13 هذوما تاع الوحدة تاع ال frein à main هادي، زوز 13. وعندنا deux vis القدام ونحيو ال cache باه نلقاو واحد ال vis لهنا نحيوها هكا ال trou تاعو هذايا هنا تاعو ما نشوفش فيه مليح. ها هو نلقاو ال cache تاعو هذايا ال trou اللي تشوفوا فيه تاع ال cache، هو يهود يجي وين الحديد هذاك عنده vis برك. ها هو كان ال vis تاعو وين هو، نحيو ال cache نجبدوه كي على droite كي على gauche في زوز. من تحت من برا عندنا تحكم هذه كيف كيف بالديس، وهذه كيف كيف بالديس l'emplacement تاع ال frein à main. ولهنا يخش في واحد الوحدة من تحت تجي وين السيو باه تتسيرا تجبد les câbles تاع الرود في زوز تاع la gauche وتاع la droite. غادي نحلوها بال treize كما قلت لكم. وين يحكموا الزوز ديس، هذا واحد هذا كابل يروح حتى للرياض السيو الكابل جبدنا نحي، لازم نحيوه من هنا باه يخرج لنا جهة ال frein à main، parce que يخرج من تما ويدخل من تما. دوك يخرجوه parce que لاصقه بالسيليكون قدام. ومن بعد لهنا هاو يجي حاكم على droite ويروح حتى ال poignée تاع ال frein à main، يروح حتى ال poignée تاع ال frein à main. هاو نحيتها، هاي كيفاش ال joint تاعها اللي لاصق برك. نجبدو الكابل دركا يقلقونا، لازم من التحت ندز الوحايد هذوك هادوما parce que يكروشيو مع ال tuyau تاع l'essence ولا مع ما يلقاوش من يعديو. ها عدات وحده، هاي جات هم في زوز مع بعضهم، هذيك ما حبوش يعديو ما قدروش. هادي تانية، هاو جبتو خلاص الكابل. درك نهبطو جديد بعد من هنا. ناخذ هذاك ونزيدو ال deuxième ومن بعد نريقليوها من تحت. لازم نهبط من تحت نجبدو درك نعقب هذا ودوك نجبدو يجي في بلاصتو. يبقى لنا من بعد نلصقوه لهنا في ال poignée تاع ال frein à main. او عنده هي كيفاه تخش الوحدة تاعو، الدماغ تاعو هذا الدماغ تاعو او يخش هنا. لازمني شغل نهبط ال frein à main باه يجيني شغل عندي انا باه نجم نحيه. ما قدرتش طلعته، دوك نحيه de façon ندزو بحاجة برك نحيه يجيني ساهل. ومن بعد نهبط والله هذه مليح. ها هو ها الدماغ، انا نخدم بيد هذيك جا تعبني شوية. او القابل اللي مقطع ما خلاهش يعدي. ها هو هذا هذا الدماغ يجي تما. كي يجيو لهنا لل arrière ال câble ها هو او يلصق هنا la boule تاعو هذه. وقبل تلصق تما la gaine تاعو تلصق هنا، تخش هك هاي وين تكروشي سيليفون زدنا نقفلوها بال pince انا وحليتها. وعندنا نرخفوه كابل خلاص من هنا ال filetage تاعو تاع ال réglage نرخفوه خلاص باه تلحقنا la boule وين تركب. هاي تخش برك هاك c'est bon، هاي دخلت. درك كي نسيري تتجبد ترجع لبلاصتها، تسيري لهنا ما بقاتش تخرج. ونكونوا من بعد نريقليو غير. اللوح تاعو برك، ال serrage تاعو، ونكونو كملنا خدمة.